7 حاجات وراء بكاء طفلك المستمر. لو أول مرة تشوفيني، أنا دكتورة مروة البرلوسي، أخصائي الأطفال وحديث الولادة. هكلمك عن أسباب بكاء الطفل المستمر. أول حاجة إن الطفل جعان. هتعرفي إزاي إن الطفل جعان؟ هتلاقيه قاعد يحرك بقه يمين وشمال، هتلاقيه قاعد يمص في شفايفه، بيحط أي حاجة في بقه، بيدور عليكي. لو انتي بترضعيه طبيعي، او لو شاف الببرونة وانتي بترضعي صناعي، هتلاقيه بدأ يفرح وان هو جعان، بدأ يحرك نفسه. وساعات هتلاقيه بيعيط لان هو الوضع نفسه غلط، او كمية اللبن قليلة، فمش مش شبعان، او مش عارف اساسا يحصل التئام مع الفم بتاع الطفل، فبيرضع بطريقة غلط، فالطفل نفسه بيبقى متضايق. تاني سبب ومن أشهر الأسباب هو المغص. في أول 4 شهور هتلاقي الطفل وشه بيحمر، بيحزق جامد، هتلاقي إن هو بطنه دايما وجعاه، هتلاقيه بيشد جسمه عشان هو عنده مغص. فانتي لما تشوفي العلامات دي اعملي له تمارين، اعملي له المساج، اعملي له حمام دافي لو عنده امساك، وما تنسيش التقرعي بعد كل رضعة او التجشؤ بعد كل رضعة. تالت حاجة آلام التسنين، وهي آلامها صعب جدا، ممكن يبدأ من بدري. هتلاقي الطفل بيرايل كتير، هتلاقي ان بدأ اللثة بتاعته تتورم، تحت لما بتديله اي حاجة ساقعة يعض فيها. تسنين من اكتر الحاجات اللي بتخلي الطفل يتألم، هتلاقيه بيشد في ودنه، هتلاقيه بيعيط بدون سبب. طب ايه الحل؟ الحل ان احنا نعمل له مساج للثة، تحطي له مثلا جزر ساقع تديهوله يعض فيه، بس يكون قطعة كبيرة بحيث ان هو ما يشرقش فيها ويقدر يعض فيها. عضادة نظيفة وتحطيها في التلاجة وتديها له، او فوطة نظيفة تكون مخصصة بس للموضوع ده، هتحطيها في مية نظيفة وتحطيها في التلاجة وتديله يعض فيه. رقم 4، ان الطفل عاوز ينام. الطفل قبل ما ينام هتلاقيه دايما مزمزق كده ومتضايق، وما تبقيش عارفة هو عايز ايه. لما تلاقي الطفل عمل كل حاجة، شبعان ومفيش مغص ومفيش تسنين، ولقيتيه قاعد يعيط بدون سبب وده ميعاد النوم، هتعرفي ان هو عايز ينام. لازم تعملي له روتين معين، طفي النور، تقللي الازعاج حواليه، تهدي الدنيا. لو عنده روتين معين في النوم اعمليهوله، او اديله حمام دافي، هتلاقيه نام وبطل عياط. رقم 5، الزهق. الطفل بيزهق، بيزهق. ممكن تلاقي ابنك زهقان، ايوه انا زهقان، مش عايز اي حاجه، بس انا زهقان. غيري له مكانه، غيري له البيئه المحيطه حواليه، اخرجي بيه، او لو انت مش عندك الامكانيه دي، غيري المكان بتاعه، العبي معاه، غني له، اعملي له اي حاجه تغيري من الجو المحيط بيه، ممكن يبطل زهقان ويبطل عياط. التوتر أو الحزن عند الأم بيأثر على الطفل، عشان كده دايما الأفضل إن محدش يضايق الأم، لأن الموضوع ده بينتقل للطفل والطفل بيحس بيه، فهتلاقي الطفل بدأ يصرخ من غير أي سبب. ليه؟ لأن الطفل متوترة قلقان، لأن الأم متوترة قلقانة أو زعلانة، فده بيتنقل للطفل. رقم 7 وآخر حاجة، إن الطفل محتاج يحس بالأمان ويحس بالحنان. إن الطفل محتاج أمه تاخده كده في حضنها ويشم ريحتها ويسمع دقات قلبها، ساعتها هتلاقيه سكت. جربي كده إن حد تاني يشيل الطفل، ساعتها هتلاقيه قاعد برضه يعيط، أول ما الأم تشيله هتلاقيه هدي. لو طفلك بيحصل له أي حاجة من الحاجات اللي أنا قلتها قبل كده، قوليلي واكتبيلي في الكومنتس، أو أول مرة تشوفيني اعملي سبسكرايب واعملي شير علشان يوصل لأكبر عدد من الأمهات، تعرف ايه أسباب العياط عند الأطفال وتخلي بالها منها.